استنى يا بابا انا هفتح. الله يخليك. ايوه معلش. يا استاذ عماد. ايوه يا استاذ. فين الايجار؟ معلش بس اصبري عليا يومين ان شاء الله ربنا يفرجها. انت بقالك شهرين ما دفعتش الايجار. معلش اصبري بس عليا كام يوم بالله عليك. اصبر ايه وبتاع ايه؟ انا عليا اقساط وعليا حاجات. طب معلش يومين بس عشان خاطري انا. لا انا صبرت كتير. لا مش هينفع، انا عايز الايجار. طب بالله عليك طب اديني يلا صبرت عليك. لا بقول لك ايه، اطلع بره انت وبنتك يلا. اروح فين بس بالله عليك. سكان جداد وهيجوا دلوقتي. يلا يلا اتفضل. طب بره يلا. طب اديني بس نقول طب الم حاجات. اتفضل يا استاذ عماد. لا حاجتنا طيب. حاجتنا بس. حاجات ايه؟ انتوا عارفوا شهرين. حاجات ايه؟ قلنا بس حاجتنا اللي في البيت. دي خرده حاجه مالهاش لازمه. يلا انا هرميها دلوقتي بره. يلا يا بنتي. يلا بره يا بنت. يلا بره. يلا. القرف ده. شوف بس سكان الجداد. معلش يا بابا استحمل شوية. بس يا بابا الله يسامحها، هي مش عارفة هي ليه عملت كده فينا، احنا عملنا لها ايه؟ يا بنتي كل واحد اولى بحقه. وبعدين الجو بقى غلا. احنا فعلا بقالنا شهرين ما دفعناش. تأجرها لأي حد. عندك حق. تجيب لها أي رزق. بابا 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 النبي يا بابا دي مش خاطر، انا مش غيرك. لا يا بنتي أنا تعبت وماشي بالعلاج. ايوه أنا مش عارفة. بس أنت عارفة أنا أصلا عبء عليك. يعني أنت ممكن أنا لو رحت هريحك. لا يا بابا انا هزعل قوي. وإن شاء الله هتلاقي حد ياخد باله منك. يا بابا لما تقولش كده مش هتموت والله. طب انا بابا انا هروح اقول لحد عشان ينقذك. بابا معلش هسيبك. ماشي. همين. اما ممكن تساعدني عشان خاطري بابا قرب يموت. انت عايزه ايه يعني؟ عايزك تساعدني عشان بابا. اي حاجه عشان خاطري يا عم. خلاص بقى مش ناقصه صداع. حتى لو جنيه دي هتجيب بكل سهوله. استني بس يا جنة، استني بس هنا صح. ما انا عشان اديك ال 20 جنيه دي لازم يبقى في مقابل. هو انا اديها لك كده وخلاص؟ طب قول لي بسرعه. فكره. وطي وامسحي الكوتش بتاع جنة. يلا من عيوني. يلا يا شطور. ايوه كده امسحي حلو بهدومك وتمسحيه. ايوه كده يلا. رايك يا حبيبتي؟ حلو. انا اصلا ركبي بتوجعني متعوره. انت كده خلصتي؟ شفت. لا انت بتحايل ابن اختك ولا ايه يا شطر؟ اجي الفرده الثانيه عشان دي 20 جنيه كل فرده ب 10. حاضر. ايوه يلا كده جدعه بهدومك. تاني. ايوه يلا. بس بابا. معلش. انت هتلمسي البت ولا ايه؟ جاتك القرف؟ انت معفنه. هي ناقصه قرف. والله انا تعبت يا عم. تعبت انا مالي؟ ممكن بقى ده انا هديك 20 جنيه بحالها. ماشي. لا استني، انت برضه ما عملتيش بال 20 جنيه. عندك اي حاجه نفسك تعمليها؟ شوفي اي حاجه نبهدل البنت الزباله دي. مش عارفه. يا رب بابا يكون عايش. طب بقول لك يا بنت انت ايه؟ انت خساره اصلا نديك ال 20 جنيه بعد ما تعبت. انت اشتغلتي. يلا بنت يلا من هنا مد ايد عليك. جاتك القرف. انا بنتي اولى بيها. يلا غوري جاتك القرف يا ناقصه. امسكي يا حبيبتي انت اولى بيها. بعدين مش عايزك تستغربي من اللي حصل. الاشكال دي في منها كتير بيبقى دايرين بقى تسول. ماما تعبانه، بابا تعبان، احنا مش لاقيين ناكل والجو ده، وهيدخل عليك وتساعدي حد. مش هساعد حد. ايوه كده خليكي زي ابوكي. ماشي. الحاجات دي ما تدخلش عليكي.